السلام عليكم أيها الرائعون، مرحبا بكم على قناة تعلم الإسبانية مع منصف. اليوم سنتعلم ماذا تسمى الأنشطة التي نقوم بها في كل يوم باللغة الإسبانية. الروتين اليومي يسمى لا روتينا دياريا. لا روتينا دياريا. لا روتينا دياريا. فهيا نبدأ معا الدرس. في الصباح por la mañana يستيقظ أو يستيقظ despertarse ينهض أو نهض levantarse يستحم ducharse يلبس vestirse وبعد ذلك سوف نرى كيف نصرف الأفعال في الضمير أنا. الآن الأفعال هنا على الضمير مصرفة أو غير مصرفة على الضمير هو despertarse, levantarse, ducharse, vestirse o por la mañana despertarse, levantarse, ducharse, vestirse. وبعد ذلك يفطر أو فطر desayunar ثم يقوم lavar los dientes غسل الأسنان lavarse los dientes وكذلك مشط الشعر peinarse. أما في الظهيرة الميديودية أو bien a mediodía في الظهيرة في الزوال في الظهر a mediodía ذهب إلى العمل ir al trabajo trabajar يشتغل يعمل أو عمل اشتغل trabajar وثم بعد ذلك الذهاب للأكل أكل comer. أما في المساء por la tarde قلنا في الصباح por la mañana وفي المساء por la tarde hacer يذهب لممارسة الرياضة hacer deporte o bien hacer deporte ثم بعد ذلك hacer la compra يذهب للتسوق hacer la compra وكذلك لاستوديار للدراسة يدرس قليلا للدراسة استوديار. فهناك من يفضل الدراسة في المساء كذلك استوديار درس يدرس استوديار. وفي الليل por la noche يطبخ الطعام أو يطبخ العشاء cocinar طبخ يطبخ cocinar ويتعشى cenar cocinar la cena por la noche cocinar la cena يطبخ العشاء cocinar la cena. وبعد ذلك هناك من يفضل أن يقرأ كتاب leer un libro leer un libro
leer un libro أو يفضل مشاهدة التلفاز ver la televisión ver la televisión ver la televisión ver la televisión. وبعد ذلك يذهب إلى الفراش acostarse أو يرقد في الفراش. أو هناك من لديه أطفال يذهب para acostarse a los niños لوضع الأطفال في الفراش acostarse a los niños. وبعد ذلك ينام dormirse leer un libro ver la televisión acostarse dormirse. والآن سوف نرى كيف نصرف الأفعال في الضمير أنا. قلنا في الصباح por la mañana me despierto a las 7:30 أستيقظ مع 7:30 me despierto a las 7:30. وبعد ذلك ماذا أفعل؟ me levanto rápido أنهض سريعا me levanto rápido. وبعد ذلك me ducho e me visto ألبس الثياب. ثم أذهب desayunar un desayuno un café con leche con una tostada y un zumo. أفطر una tostada الخبز أو شرائح الخبز المحمص مع أو عصير أو كافيه أو قهوة. desayuno فطور un café con leche leche بالحليب قهوة بالحليب مع una tostada شرائح الخبز المحمص وعصير y un zumo. desayuno con un café con leche con una tostada y un zumo. وبعد ذلك أذهب لغسل الأسنان me lavo los dientes y وأمشط شعري me peino. وفي الظهر أذهب للعمل voy al trabajo en coche بالسيارة voy al trabajo en coche y trabajo desde las 9 hasta las 2 وأشتغل من 9 صباحا حتى 12 من الظهر. Trabajo desde las 9 hasta las 12 de la tarde. وبعد ذلك أذهب للأكل في المطعم como en un restaurante trabajo hasta a las 7. وأذهب للأكل في المطعم como en un restaurante. وبعد ذلك أعود للعمل trabajo hasta las 7 de la tarde أشتغل حتى 6 من المساء. وفي المساء أقوم بأغو ديبورتي أمارس الرياضة أغو ديبورتي وأغو لا كومبرا en el supermercado أتذهب للتسوق في السوق الممتاز أغو لا كومبرا en el supermercado. وكذلك أدرس قليلا استوديو أوراتو لحظة من الدراسة أو قليلا أوراتو نقول مومنتو هنيها لحظات أو أوراتو أو قليلا أدرس قليلا استوديو أوراتو. وفي المساء في الليل por la noche cocino la cena descanso un poco cocino أطبخ العشاء وأتعشى cenar وأرتاح قليلا descanso un poco. وبعد ذلك أقرأ كتاب leo un libro وبيو لا تلفزيون. وكذلك أقوم بمشاهدة التلفاز بيو لا تلفزيون. وبعد ذلك acostarse
las 11:30, a las 11:30 me acuesto. A las 11:30 me acuesto. وفي 11:30 أذهب إلى الفراش للنوم. وكذلك بعد ذلك mi duermo pronto. mi duermo بعد ذلك قريبا أو بعد 11:30 بعد الذهاب إلى الفراش أنام. mi duermo pronto. شكرا على المتابعة وإلى اللقاء.